اسود. كل يوم اسد. اسد يا جماعة. عرفي اشحذي، ما بتعرفي تشحذي. اسد يا جماعة. شنو؟ اسد، اسد يا جماعة، اسد. عرفي شحال. ايهم يا روحي، كسرت كسرت الارقام. الارقام. وائل هو في بيتي. تعرفوا انا شو احساسك اول مرة؟ يا عراف يا عراف يا اخي، الله لا يحرمني منك، الله لا يحرمني منك يا هالشخص، انك سند وعيون امي. والله انك كفو. والله انه سند هالانسان عراب، امانه الكل يضيعه. هاتي لو شوف. شو احساسك اول نظره شفتيني فيها؟ والله يا جماعة هو راح تشوفوها اول راح تشوفوها على اليوتيوب. راح تشوفوها. راح بعد ال live تبعنا على انستغرام راح انزل رابط لقائي مع الرحلة كلياتها ولقائي بالانستغرام. لما شفته انا كنت خايفة، انا كنت خايفة لانهم يبعثوا لي في الخاص، انا كنت مفكرة اني انا اطول منه، بس الحمد لله يا جماعة طلع طويل. يا جماعة انا على الكاميرا مبين قصير، okay؟ مبين قصير على الكاميرا، تشوفني على الواقع كوم. حلو؟ 150 ألف، أنا وعدتها بال 150 ألف. خلونا نكسر هذا الحاجز، ممكن؟ بس شيروا، شيروا لأبعد حدا. صدق بتتزوجون؟ هلا كل شيء خلص نصيب، شو ما بيصير نصيب. كل شيء كاتبه ربي أنا رضيان فيه من هاي اللحظة. غنيا بما قسمه الله لي. الله قسم. إن شاء الله خير. الله قسم لي. إن شاء الله خير يا رب. هذا اللي إلي عم تاخده. ميرسي العراب. عراب يا روحي. والله يا عراب انك كفو. 150 ألف. Let's do it. Come on, just let's do it. والله وانا شفته. والله وانا شفته يا وائل. وانا شفته في نفس الوقت. يلا. هيك والله ما بقدر اتنفس. انا ما خنقتك، انا بس حطيته. okay. هيك. هيك لسه انت ما حطيتي. شوفوا حتى ال necklace تبعه. الله يسعدك يا grazie، قولوا grazie. Grazie. Grazie mille. مارغريتا. مارغريتا، بيتزا. بيتزا. بيتزا، سباجيتي. يا عمري، هذول الشخصين هذول ال top two، هذول سند وطارق، ما بنسى طارق. اليسارو. اليسارو كمان. شكرا شكرا شكرا. يلا 150 ألف، 150 ألف، 150 ألف. يلا يلا. بحبكم ونحن نموت عليكم. شو قلت لك أنا؟ شو قلت؟ 200 ألف؟ لا خلاص بكفي بكفي، لا بكفي بكفي. 150 ألف. 200 ألف؟ 200 ألف. Oh my God. هذا أول لقاء 150 ألف. اشهد يا تاريخ. Save the date. Save the date.